Bonsoir chère communauté. Aujourd'hui, on va présenter les composantes de la loi de finances. Donc, la loi de finances, il y a plusieurs éléments. On va voir les éléments اللي عندنا في le cours ou les qu'on est censé نجاوبوا عليهم في l'examen national. Donc, la loi de finances, بعد قبل ما نبداو هاد لا بريزونطاسيون هو واحد المشروع ديال القانون المالي اللي كيتصوت عليه كل عام في البرلمان بالغرفتين ديالو تيكون بريباري باغ لو غوفرنمون او الحكومه المغربيه باش ابري يكون سيني باغ سا ماجيستي لو روا باش انه نقدروا نستعملوه او نقدروا نابليكيو. كيفاش كيتقاد افون يعني ليطا او مثلا لو مينيستير دو فينانس كيطلب من كاع الوزارات انهم يصيفطوا ليه لي بوزوان اي لي روسيت بريفيزيونيل دو شاك مينيستير. ابري هو كيجمعهم في واحد لو تابلو او واحد لو دوكيومون اللي كيتسمى لا لوا دو فينانس. هاد لا لوا دو فينانس شنو كيكون فيه اول حاجه لو بودجي اللي هو بودجي جينيرال دو ليتا اللي سا لا ميم شوز اللي سمنا il retrace les dépenses et les recettes de l'État pour une année budgétaire. Donc كاع دوك لي recettes et les dépenses prévisionnelles de chaque ministre ديال الدوله. اللي هذا البيدجي اللي هو لو فينانسمون اللي كيجي من عند الوزارات الماليه. عاد باش شنو كيكون عندنا ثاني حاجه كيكون عندنا هو سيغما. دونك هاد سيغما شنو كتعني ليا هما سيرفيس دو ليتا جيري دون مانيير اوتونوم. هما بعض الخدمات ديال الدوله اللي لو فينانسمون ديالهم تيكون اوتونوم او لو فينانسمون ديالهم كيجي من دي زاكتيفيتي اللي كديرهم ديك ليتابليسمون او ديك لانستيتيوشن. Ce sont les services de l'État gérés d'une manière autonome, ou là ce sont des services étatiques gérés d'une manière autonome, et là sur l'autonomie financière de certains services de l'État. Pour comprendre les segments, ce sont des comptes qui تعمروهم les services ou les institutions من des activités bien sûr que légales اللي كديرهم ديك الانستيتيوشن بحال دابا مثلا لي فاكولتي او لي زونيفرسيتي كيبغيو يديروا مثلا لي جورني انترناسيونال دو فينانس او لي جورني انترناسيونال دو كونترول دو جيستيون او لا دو ماناجمنت. دونك كتبغي دير واحد لاكتيفيتي باراسكولير اشنو غادي يمشيو يديروا ماشي غادي يمشيو يطلبوا الفينانسمون من البيدجي جينيرال دو ليتا نو غيمشيو لي كونت سيغما اللي هما مثلا دي كونت اللي كيفينانسيوهم لي سبونسور مثلا par exemple Deuxième Inouï l'OCP اللي كيعاونوا هاد لا ريشيرش سيانتيفيك اكسيتيرا كياخذوا من عندهم داك سبونسورينغ اللي كيعمروا به هذاك لو كونت باش يديروا اي اكتيفيتي سيانتيفيك كيكونوا معاهم ديجا واحد لو فون اللي كيقدروا انهم يستعملوه في هاد لي زاكتيفيتي. بحال دابا مثلا هادوك لي زوبيتو ديك 100 درهم اللي كتخلص ديال الصندوق فاش كتبغي تدخل مثلا ولا ديك 200 درهم اللي كتخلص هذيك كتجمع مثلا سي بور لونتروتيان ديال لي ماشين بور لونتروتيان ديال لي لوكو ديال الجرده ديال كاع هذوك المرافق او دوك لي زانيكس ديال هذاك لوبيتال. اي اون ا ديرييرمون سي اس تي comptes spéciaux de trésor. Ces comptes permettent d'affecter les recettes à des dépenses bien définies et les rapporter d'une année à une autre. Donc, les comptes, ce sont des virements ou là, ce sont des sommes اللي كنقول مثلا هاد لا روسيت يسخا ديجي لهاد لا ديبونس. بحال دابا مثلا الا جاوني الفلوس ديال لي تاكس او مثلا دوك لي زامبو باي par exemple les clubs je dis n'importe quoi غادي نخلص بهم مثلا الخيارات ديال المغرب في الكاف او مثلا الا جاوني مثلا لي تاكس بروفيسيونيل ديال لي غروند سوسيتي غنخلص بهم لاديزيون ديال المغرب في لو ام سي. دونك هادو هما سي اس تي ce sont des fonds spécifiques pour des dépenses bien définies. بحال dernièrement المغرب دار واحد لو فون pour la promotion de l'entrepreneuriat. Donc هذوك les sommes ont été alimentées par les taxes باش نعاونوا l'entrepreneuriat et l'encouragement ديال ديك كيما تنقولوا l'initiative d'entreprise. La prochaine vidéo inchallah غنشوفوا les formules اللي خاصنا نحفظوهم في هذا لو كور
ou غادي ندوزو directement la politique budgétaire ou le cœur de notre cours. Merci et bon courage.